السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في قناة جنانار للكروشيه. اليوم حنشتغل بطانية الترند بس بوردات الجرس الرائعة. طبعا أنا اخترت هذه الألوان. بالنسبة للأساس بني أو عبارة عن بيج غامق والأخضر، وعندي وردي فاتح ووردي غامق للجرس. طبعا طول البطانية كامل متر. كف المتر كامل 4 بكرات من اللون الأساسي، 4 بكرات يعني 400 جرام من كوتون جولد. طبعا اللي حابة رقم الخيط 262 هذا اللون. متر كامل كفة 4 بكرات. وأما اللون الأخضر قليل جدا استخدمنا اللون الأخضر. طبعا رقم اللون الأخضر 35 اللي استخدمناه قليل جدا ما خلصت البكرة. أما بالنسبة للون الوردي الفاتح واللون الوردي الغامق استخدمت بكرة من كل لون. إذا أنت تبغي لون كامل حيكفي عندك بكرتين. أما إذا كانت عندك البطانية أكبر من متر، هذه إذا كانت متر. أما إذا كانت أكبر من متر فحيكفي عندك، لا إذا كان لون واحد يمكن بكرتين ونص. فلأنه غرزة هنا البف لها كمان يعني إنها بتاخد خيوط. فعندي اللون الوردي رقمه 512 الوردي الغامق. أما الوردي الفاتح فرقمه 393. فهذا الوردي الفاتح والوردي الغامق أخذ من كل لون بكرة. عندي هذا أخذ 4 بكرات بإبرة رقم 4. طبعا كله أنا سويته بإبرة رقم 4. أخذ 4 بكرات يعني 400 متر من نوع كوتون جولد. وما كملت هذه بكرة اللون الأخضر، ما كملت. هي عبارة عن سطرين من اللون الأخضر، باقي نصف البكرة. طبعا حنبدأ في هذه البطانية في الجزء الأول طريقة عمل الدائرة، كيف طريقة عملها بهاي الطريقة. ثم الجزء الثاني اللي هو الأخضر، والجزء الثالث اللي هي وردات أو زهرة الجرس. راح نشوف الأجزاء كلها في هذا الفيديو. هنتعلم كيف طريقة بطانية الترند الرائعة والمميزة بس بغرزة الجرس. طبعا كان الجزء الأول كان بوردات الجوري، هذه المرة استخدمت وردات أو زهرات الجرس. فحنبدأ بسم الله. طبعا أنا حبدأ بلون تاني. هي طريقة أول شيء الجزء الأول طريقة البطانية. حنلف الإبرة الخيط حول إصبعي وحنبدأ أول شيء بإبرة رقم 4. حبدأ بسلسلتين، هاي السلسلتين ما أعتبر لهم اعتبار. حبدأ ألف الخيط حول الإبرة وأعمل العمود الأول، يعني السلسلتين ارتفاع فقط بدون ما أحسبهم. هاي 1 2 3. حكمل كم؟ 12 عمود. كملت أنا 12 عمود. طبعا أصغر الدائرة فأسحب هذا الخيط حتى تتسكر عندي هنا الغرز. تمام. وين أبدأ أسكر؟ ببداية ماذا؟ بداية العمود. هنا أسكر بغرزة منزلقة، يعني السلسلتين ما أعتبر لهم أي اعتبار. دحين عندي 12 عمود بس هنا أسكرها. تمام. وبإبرة التنظيف بتنظفي. طبعا حنبدأ الدور الثاني نرتفع سلسلتين وبس، هذولا سلسلتين ارتفاع. ألف الخيط حول الإبرة، أدخل في نفس المكان، حعمل العمود الأول. هذا العمود الأول. هنا انتبهي لي فقط، أنا أسوي العمود الأول. الآن حنعمل التزايد بطريقة كنا إحنا نعمل هنا 2 عمود، صح؟ هنا لا، ما حنعمل اثنين عمود. حنعمل عمود وحنعمل العمود الثاني بس بطريقة تانية. حنعمله كيف؟ حنيجي من تحت العمود هذا.
طبعا حاخد السلسلتين معي، هذا العمود الأول أجي أسوي عمود أمامي، حدخل الإبرة من تحته، تمام، وأسحب ماذا؟ الخيط، فصار عندي 3 حلقات، أخرج من تنتين وأخرج من تنتين، فصار عندي صح تزايد عمود خلصته. العمود الثاني هعمله مش في نفس المكان، هعمله كيف؟ عمود أمامي. فهمتي علي كيف؟ يعني هذا أول شيء عمود، ثم عمود ثاني. الحين تزايد نفس الشيء، عندي هنا العمود هذا صح، مش إحنا كنا نعمل 2 عمود تزايد الدائرة؟ هنا حنعمل العمود الأول عادي بهاي الطريقة، العمود الثاني وين حنحطه؟ من نفس العمود في نفس المكان، بس إيش؟ من الأمام. حط الإبرة خلف العمود وأسحب حلقة. الآن صار 3 حلقات على الإبرة، أخرج من تنتين، أخرج من تنتين، يعني هذا عمود أمامي، يعني عمود عادي عمود أمامي. نفس الشيء أروح عند العمود اللي بعده، هعمل عمود عادي. العمود التزايد هعمله كيف؟ عمود أمامي بهاي الطريقة. يعني حنعمل 24 عمود، بس حيكون العمودين عبارة عن 1 عمود عادي و1 عمود أمامي. أرجو أنه تكون الطريقة واضحة. أهي لو نيجي نشوف هنا، لاحظي بهاي الطريقة حيكون عندك عمود عادي عمود أمامي، عمود عادي عمود أمامي، تمام. الآن نكمل الباقي إلى نهاية الدور. وصلنا هنا عند آخر عمود، هنا العمود العادي، هنعمل العمود التزايد حيكون عمود أمامي. أقفل بغرزة منزلقة في بداية ماذا؟ العمود. الآن لازم يكون عندك كم؟ لما تيجي تحسبي حيطلع عندك 24 عمود، 24 عمود. الآن نيجي التزايد بالنسبة للدور الثالث، حيكون 36 عمود، يعني دور التزايد الثالث حيكون 36. أول شي حرتفع اللي هي سلسلتين، ما نعتبر لهم اعتبار، في نفس المكان هعمل العمود الأول، أروح عند العمود الثاني وحعمل العمود الثاني. طيب وين عمود التزايد؟ ألف الخيط حول الإبرة في نفس المكان، لاحظي أهو، شوفي هذا العمود الأمامي اللي إحنا اشتغلناه هنا في نفس المكان، العمود الأمامي حنعمل عمود أمامي، لأنه أصلا إحنا عندنا الدائرة عبارة عن التزايد حيكون عمود فردي، وبعدين في نفس المكان عمودين، عمود فردي عمودين، عمود فردي عمودين، صح؟ نفس الشيء هنا، كنا زمان كنا نعمل 2 عمود، عمود 2 عمود، عمود 2 عمود. هنا حنعمل نفس الشيء 2 عمود، بس ال2 عمود واحد حيكون عمود أمامي وواحد أمامي، واحد عادي وواحد أمامي. الآن نفس الشيء هنا عمود عادي أهو، هاي واحد. الثاني حيكون 2 صح؟ مش هنا عمودين؟ نعم عمودين، بس واحد حتعمليه عادي، الثاني حتعمليه كم؟ إيش؟ أمامي، عمود أمامي. يلا اللي بعده، هنا عمود عادي، تمام. اللي بعده عمودين، لكن واحد منهم حيكون عمود عادي، اللي بعده حيكون عمود أمامي. يلا اللي بعده عمود عادي، بعدين الغرزة اللي بعدها تزايد، تمام، عمودين، يعني واحد حيكون منهم عمود عادي وواحد نفس المكان عمود أمامي. أرجو أن تكون العملية واضحة. لاحظي بهاي الطريقة، لاحظي أهو، 1 2، واحد فردي 2، واحد فردي 2، بس ال2 هذول التزايد واحد حيكون منهم عمود عادي، الثاني حيكون عمود أمامي. حكمل السطر وارجع لكم. لاحظي اشتغلنا الدور الثالث، تمام. هنا ظاهر عندك، لاحظي بهاي الطريقة، عندي العمود اللي بعده حيكون إيش؟ لاحظي عمود عمود بعدين عمود أمامي أهو، 2 عمود، واحد واحد، هنا عبارة عن قصدي عمود عمود وعمود أمامي، يعني 1 2 1 2، نفس الشيء حيكون 36 ماذا؟ آه عمود. الآن
نرتفع الدور الرابع سلسلتين، حنعمل في أول وحدة عمود، العمود هنا الثاني عمود فردي، العمود الثالث حنعمل التزايد، واحد حنعمله عمود عادي وواحد حيكون أمامي. يعني التزايد خلاص اعرفي إنه التزايد أهو عمود فردي عمود فردي عمودين. يلا نشوف مرة تانية، هنا عمود فردي واحد، عمود فردي اثنين، بعدها هنا اللي هنا التزايد، التزايد واحد حيكون عمود عادي وواحد حيكون عمود أمامي. طبعا حيكون في النهاية 48. هنا عمود عادي فردي، بعدها عمود عادي فردي، التزايد هنا حيكون 2 عمود صح، بس حنعمل واحد عمود عادي والثاني عمود أمامي، بعدها عمود عادي عمود عادي فردي، التزايد حيكون عمود عادي وفي نفس المكان حنعمله عمود أمامي التزايد. لاحظي التزايد أهو واحد عادي وواحد أمامي. نفس الشيء أعيد لك آخر مرة، عمود عادي عادي اللي هو فردي، بعدها التزايد اللي هو عمود تزايد واحد حيكون عادي وواحد حيكون أمامي. طبعا حنمشي على هذا الحال. طبعا هنا حيبان لما بتكبر القطعة بتبان ماذا؟ الأعمدة. طبعا أنا أكمل السطر وأرجع لك. طبعا خلصت الدور الرابع، دحين الدور الخامس حيكون عبارة عن 60 عمود في النهاية. حنرتفع أول شي سلسلتين ارتفاع، وهنا في نفس المكان حنعمل أول عمود، هاي عمود فردي، بعدين عمود فردي تاني، 3 أعمدة فردية. لاحظي هاي 1 2 3، بعدها عمود التزايد، حيكون عمود التزايد عند عمود ماذا؟ عند العمود الأمامي. واحد حنعمله عادي وواحد حنعمله عمود أمامي، نفس الدائرة بالضبط، بس هنا الفرق إنه العمود التزايد الثاني حنعمله عمود أمامي. هنا عمود فردي هذا واحد، عمود فردي تاني، عمود فردي ثالث، 3 أعمدة فردية. عمود التزايد، أعمدة التزايد اللي هو التزايد حنعمله واحد عادي وواحد أمامي أهو، بعدها 3 أعمدة فردية، هذا واحد اثنين ثلاثة، الرابع حيكون عمود أمامي عمود عادي ثم عمود أمامي. أهم شي تعرفي إنه هنا مضاعفات العدد 12، فعندي 12 في 1 12، 12 في 2 حيطلع 24، 12 في 3 36، 12 في 4 38، 12 في 5 60، وهكذا 12 في 6 72. بهاي الطريقة من مضاعفات العدد 12. في البداية حتحسي إنك لازم تعدي علشان تضبط معاكي الأعمدة الأمامية في البداية فقط، لكن بعدين مع التكرار حتحسي الأمر عادي جدا. لاحظي هنا أنا لما كبرت خلاص بيبان عندك الأماكن اللي هي فيها بروز. لاحظي هنا أعمدة أمامية بروز، فخلاص طبعا هنا في البداية عمود واحد فردي اهو، هنا اول شي 12، بعدين واحد اثنين، الثاني حيكون ايش؟ عبارة عن هنا اثنين تزايد، اثنين تزايد صح، اثنين اثنين اثنين، هنا حيكون واحد اثنين، هنا حيكون اثنين فردي تزايد، هنا حيكون 3 فردي تزايد، 4 فردي تزايد، 5 فردي تزايد، وهكذا نفس الدائرة بالضبط، فقط انه التزايد اللي هو حيكون في له العمود الثاني. العمود الثاني لازم تنتبهي، العمود الثاني هو اللي حيكون بالنسبة للتزايد، مش التزايد عمودين، واحد حيكون عادي، الثاني حيكون تزايد
عمود أمامي. تمام، أهم شيء إنك تفهمي. طبعا حنستمر بهاي الطريقة إلى أن تصلي إلى الطول المناسب بالنسبة ليكي. طبعا أنا وصلتها إلى متر، يعني 4 بكرات. أنتي اوصلي للطول المناسب، وإحنا نبغاها بطانية حلوة، أو إذا تبغي أكتر من متر بتكون شال حلو ورائع بتهديه لوالدتك أو أخواتك. طبعا حنكمل الجزء الثاني مع بعض اللي هو اللون الأخضر، وحنشوف الجزء الأخير اللي هو الزهرات. أرجو أني أكون هنا فهمتي كيف طريقة الدائرة. هنبدأ الآن الجزء الأخضر. تمام، قبل ما تكون الوردات خلصنا إحنا الجزء البطانية. تمام، طبعا هنبدأ بسم الله، نرتفع سلسلة وفي نفس المكان حشو. تمام، بعدها هنرتفع نعمل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، نترك غرزتين من هنا ونروح عند الثالثة ونعمل حشو. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، نترك غرزتين وفي الثالثة نعمل حشو. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، في نترك 2 وفي الثالثة حنعمل حشو، وهكذا حنشتغل إلى نهاية الدور. وهنا كملنا السطر الأول من الجزء الأخضر. هنا آخر شيء حنعمل 5 سلاسل وحنغلق بغرزة منزلقة في أول غرزة حشو. تمام، الآن أدخل في هذا الفراغ هذا أدخل فيه أعمل غرزة حشو. هنا الدور الثاني عملنا غرزة حشو داخل هذا الفراغ، ارتفع 3 سلاسل. تمام، ألف الخيط حول الإبرة، أعمل العمود الأول، سلسلة، بعدين أعمل العمود الثاني، سلسلة، العمود الثالث، سلسلة، العمود الرابع. إذن عملنا غرزة حشو، طلعنا 3 سلاسل، بعدها أعمل عمود سلسلة، عمود سلسلة، عمود سلسلة، عمود، بعدها بس أعدل العمود الآخر، يعني 4 أعمدة بينهم سلاسل، العمود الرابع هذا، بعدها نعمل 3 سلاسل وندخل في نفس المكان نفس الفراغ وحنعمل غرزة حشو. تمام، إذا في الفراغ الأول هذا اللي اشتغلناه. الآن الفراغ الثاني أروح أعمل غرزة حشو، أروح أنتقل على طول للفراغ الثاني وأعمل غرزة حشو. حنشتغل 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. تمام، الآن في رابع سلسلة حدخل وحعمل منزلقة، أحسب 1 2 3 4، في الرابعة حدخل وأعمل ماذا؟ منزلقة، بعدها 3 سلاسل وأدخل هنا في نفس الفراغ وأعمل ماذا؟ حشو. لاحظي بهاي الطريقة. إذا الفراغ الأول بهاي الطريقة، الفراغ الثاني يتعمل بهاي الطريقة. الآن نكرر مرة ثانية، أدخل في هذا الفراغ وأعمل حشو. الآن اللي عملناه هنا حنشتغله مرة ثانية، 3 سلاسل، بعد الحشو نعمل 3 سلاسل، ألف الخيط حول الإبرة، أعمل العمود الأول سلسلة، العمود الثاني سلسلة، العمود الثالث سلسلة، العمود الرابع، بعدها 3 سلاسل، 1 2 3، أدخل في نفس المكان وأعمل ماذا؟ حشو، غرزة حشو. أروح أنتقل للفراغ هذا وأعمل غرزة حشو وأعمل 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، أدخل في الرابعة، أحسب 2 4، في الرابعة أدخل وأعمل منزلقة، بعدها 3 سلاسل وأدخل في نفس المكان وأعمل ماذا؟ حشو. أروح أنتقل
أعمل حشو في الفراغ الثاني، أكرر 3 سلاسل، بعدين عمود سلسلة، عمود سلسلة، عمود سلسلة، عمود. كم مرة عمود؟ 4 أعمدة. بعدين 3 سلاسل، وأعمل هنا غرزة حشو في نفس المكان، في نفس الفراغ يعني. أروح أنتقل للفراغ اللي بعده وأعمل حشو، بعدها 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. في الرابعة أدخل وأعمل ماذا؟ منزلقة. بعد ما أعمل المنزلقة أسوي 3 سلاسل وأدخل في نفس المكان وأعمل حشو. حيكون نكرر بهاي الطريقة، مرة كذا ومرة كذا، مرة كذا ومرة كذا. هنا هذه اللي حنعمل فيها زهرة التيوليب. تمام؟ في هاي الزهور هنا زهرة التيوليب. حنكرر بهاي الطريقة إلى نهاية الدور. نيجي الآن عند جزء الوردة، كيف حنشتغل الجزء الثالث من الوردة. طبعا احنا هنا في هذا الجزء عملنا، كنا عاملين أعمدة وسلاسل، صح؟ في هذا الجزء اللي حيكون الوردة. أما هنا لا، خلاص هذه الورقة يعني كأنه. فهنا في هذا الجزء حندخل في أول فراغ، هذا الفراغ، نعمل عقدة ونخلي خيط طويل شوية. تمام؟ هنعمل عقدة، بعدها نرتفع سلسلتين، 1 2، وحنعمل كلستر من 6 أعمدة. كيف الكلستر؟ يعني ألف الخيط على الإبرة وأدخل في نفس الفراغ هذا وأطلع بلفة وأخرج فقط من لفتين. لاحظي هاي، وأخليه هو عمود غير مكتمل، يعني أخلي الحلقة الأخيرة أخليها موجودة. الآن ألف الخيط حول الإبرة، أدخل مرة ثانية، أطلع بلفة. تمام؟ وأسوي غير مكتمل، هاي الثانية. بعدها ألف الخيط وأطلع بلفة وأخرج بس من حلقتين. هاي دحين الثالثة، هذه الرابع، بعدها 5، بعدها 6. إذا كلستر من 6 أعمدة. الآن ألف الخيط حول الإبرة وأخرج من جميع هاي الحلقات. تمام؟ وأعمل عقدة بس. الآن ألف الخيط حول الإبرة، أدخل عند الفراغ الثاني، هذا الفراغ، أدخل عند الفراغ الثاني، أخلي خلاص هاي، وأطلع أسوي عمود غير مكتمل، العمود الأول. تمام؟ العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، الخامس، السادس، بهاي الطريقة. 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6. الآن ألف الخيط حول الإبرة، أخرج من جميع الحلقات هذه اللي على الإبرة. تمام؟ الآن أسوي عقدة وأشد الخيط. هاي الكلستر الثاني. الآن أسوي الكلستر الثالث في الفراغ الثاني. هاي 1 2 3 4 5 6، بهاي الطريقة. تمام؟ صار كلستر من 6 أعمدة غير مكتملة. الآن ألف الخيط حول الإبرة، أطلع منهم كلهم، أسوي عقدة، أكمل الاثنين التانيين. الآن ألاحظ عملت الكلستر الأول 1 2 3 4 5 في جميع ماذا؟ الفراغات. لاحظي هاي الفراغات اللي كانت هنا، لاحظي هذه، هاي مش 5 فراغات، 1 2 3 4 5. أنا سويت كلهم فيهم كلستر من 6 أعمدة غير مكتملة. الآن أسوي بهاي الطريقة، هاي الأخيرة وهاي الأولى. أجي عند هنا الأولى في الغرزة الأولانية هذه، لاحظي اللي هي شكل سلسلة، أدخل الإبرة هنا وأعمل منزلقة وأشد الخيط. الآن لاحظي، الآن أرتفع سلسلتين. تمام؟ وألف الخيط حول الإبرة وأنتقل لوين؟ للفراغ اللي بين الكلستر. أنتقل هنا
وحعمل عمود. بعدها 3 سلاسل وغرزة بيكو. أرجع وين هنا؟ شوفي هنا في هاي الحلقتين أدخل الإبرة، تمام، وأسحب وأعمل منزلقة. إذا هاي غرزة البيكو. بعدها ألف الخيط حول الإبرة في نفس المكان أيضا عمود، حاعمل عمود. بعدها غرزة البيكو. البيكو يعني 3 سلاسل، وأروح أدخل الإبرة في الحلقتين هذه، لاحظي اللي على جنب، وأطلع بمنزلقة. تمام. الآن ألف الخيط حول الإبرة. خلاص خلصت هنا عمود عمود بيكو، عمود بيكو. الآن أروح عند الفراغ الثاني اللي بين الكلستري الثاني، أسوي عمود، غرزة بيكو، تمام، بعدها عمود وغرزة بيكو. نفس الشيء أروح أنتقل. الحين خلصت هنا عمود بيكو، عمود بيكو، أروح أنتقل هنا أعمل نفس الشيء، عمود بيكو، عمود بيكو. أنا أكمل وأرجع لك قبل الأخير. لاحظي خلصت في جميع، لسه باقي فراغ واحد. يعني أنا سويت هنا الفراغ الأول، في كل فراغ بين كلسترين حاعمل ماذا؟ عمود بيكو، عمود بيكو. آخر هنا الفراغ اللي هو طلعنا من عنده سلسلتين، صح؟ في هذا الفراغ نفس الشيء حشتغل هنا. لاحظي أهو بين الكلسترين حاجي أدخل هنا وحاعمل أيضا عمود وغرزة بيكو، تمام. بعدها عمود وغرزة بيكو. لاحظتي الآن وين أقفل؟ شوفي هاي 1 2 صح؟ في السلسلة الثانية أقفل بغرزة منزلقة اللي أنا طلعت منها، هذه أقفل بغرزة منزلقة، أرتفع السلسلة طبعا وأقص الخيط. وبهذا تكون إحنا عندنا خلصنا ماذا؟ وردة الجرس. وننظف. حوريكي كيف طريقة التنظيف، حوريكي كيف طريقة التنظيف. طبعا كذا أنا خلصت، صح؟ إما تخليها بهذا الشكل، أو أنا حبيت إني لاحظي أغلقها. لاحظي هنا مغلقة كامل من جميع الجهات، يعني هنا شوفي مفتوحة. فكيف أسوي؟ لاحظي معايا، أنا سويت بإبرة التنظيف هذا الخيط، تمام. لاحظي طبعا، لاحظي من داخل هو هنا بهاي الطريقة. أخلي هذه الغرزة وأدخل في اللي بعدها وأجيب الخيط لهنا، تمام. تمام. لاحظي هذه الكلستر الأولى وهاي الكلستر الأخيرة، أدخل بين الغرز في الكلستر الأخيرة وأشدها شوي شوي شوي. أهي انغلقت معايا الوردة بهاي الطريقة، تمام. أدخل ما بين الغرز مرة تانية، وأروح عند هنا الغرز مرة تانية، بحيث إنه خلاص يعني ما حتخرج معايا. شوفي آخر مرة بس عشان إنه تتثبت معايا وما حتخرج أبدا، تمام. وأقص الخيط الزايد، تمام. الآن اللي هنا نفس الشيء، أدخل الخيط ما بين الغرز بحيث تصير بهاي الطريقة. لاحظي نظيفة ومرتبة. اهي الوردتين حلوين ومرتبين. طبعا نفس الشيء هنا هبدأ أنظف بهاي الطريقة. وبهذه نكون احنا خلصنا الجزء الثالث اللي هو كان الجزء الأول المفرش نفسه من 4 بكرات أنا اشتغلتها. الجزء الثاني اللي هي
من بكرة واحدة ما خلصتها، اللي بقي قليل جدا. اللي بقي يعني بقي كثير، اللي أنا استخدمته بس قليل جدا بالنسبة للبكرة. هذه الجزء الثاني اللي هو الأخضر عبارة عن دورين، والجزء الأخير اللي هو أنا استخدمت لونين، لون وردي فاتح ووردي غامق. حنستخدم طبعا قليل، يعني ما تاخد أبدا خيط بالنسبة لهذه. أهم شيء إنه إحنا عرفنا كيف طريقة البطانية الترند الرائعة، واللي تقدري تستخدميها إما شال إذا كبرتيها أكثر، أو تستخدميها ثرو على السرير أو على الكنبة، أو تغطية وأنت قاعدة على التلفزيون بتغطي قدميكي، بتكون حاجة حلوة. أو بتكون على شكل بوكيه ورد اللي إحنا شفناها في بداية الفيديو. وبهذا انتهينا من أحلى بطانية، هي بطانية الترند. شفنا كيف خطواتها بالجزء الأول والثاني والثالث في نفس الفيديو. عرفنا إيش الخيوط اللي استخدمناها، إيش نوع الإبرة. أرجو أن أكون أفدتكم. طبعا البطانية رائعة رائعة جدا جدا جدا. حنشوفها بهاي الطريقة. طبعا حنسوي نفس طريقة الترند، بياخذوها بهاي الطريقة، وبتكون زي باقة ورد رائعة جدا. بصراحة الورود عاملة آه، إبداعها. طبعا إحنا سوينا الجزء الثاني اللي هي آه، زهرة الجرس، وبالجزء الأول استخدمنا ماذا اللي هي الجوري. طبعا أنا حطيتها في سلة وطالعة حلوة. وأيضا نفس الشيء هاي تقدميها يا أما بوكيه ورد، أو بتكون بهاي الطريقة، تكون بطانية وانتي قاعدة على التلفزيون بتحطيها عليكي، بتكون حلوة. أيضا ثرو للسرير أو للكنبة، أو إذا كبرتيها أكثر من متر بتكون شال حلو. بصراحة أرجو أني أنا أكون أفدتكم بهاي الورشات الجميلة اللي هي ترند بطانية الورد الجوري، وبطانية ورد زهرة الجرس. إن كنتي لسه مش مشتركة في قناتي، اشتركي في قناتي وفعلي الجرس، وما تنسينا من دعائك وأيضا اللايك والتعليق. وجزاكم الله خير على حسن استماعكم.